صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. غفرانك الحمد لله الذي أذهب عني الأذى وعافاني. بسم الله. اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. غفرانك الحمد لله الذي أذهب عني الأذى وعافاني. بسم الله. اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. غفرانك الحمد لله الذي أذهب عني الأذى وعافاني. صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم.